ما فينا ابو عبد الحاج شو قال لك اللي هو جاي النهارده ولا ايه؟ ما اتاخر ليه كده لغايه دلوقتي؟ انا والله مش عارف، ده قال لي جاي واتاخر لحد دلوقتي. انا كده ما اشوفه اهو بيرن اهو. شوفه كده يا حاج. ايه يا حاج ابو عبد؟ ايه يا حاج فينا كل ده؟ مش قال لي جاي اتاخرت كده ليه؟ طيب تمام يا حاج، ما تاخرش بس يلا بسرعه. ماشي يا حاج، يلا سلام. سلام يا حاج. سلام. ايه يا حاج طالع تحت اهو؟ قال لك جاي هنا اهو. اه جاي اهو. امال حد دول فين؟ انا مش سامع صوتهم لحد دلوقتي. مش فاهم انت يا قد هو. انت يا ابني. نعم. ايه طلبات بقى وكده؟ خنقتونا على فكره بقى. فاضيين احنا على فكره بينا مهمين دلوقتي. تعالى يا ابني، انت تقدر عليه لحد جوه بكره. يا ابني اقعد معانا يا ابني. تعالى يا ابني هات الريموت ده وقف هنا. كده مين اللي بيخبط يا حاج؟ ده تلاقي حد ابو عبده ده اكيد. تعالى انا بس يلا اجري افتح لعمك ابو عبده. ايوه جاي اهو، جاي اهو. مستعجل على ايه يعني؟ مستعجل على ايه؟ اهلا اهلا يا ابو عبده، عامل ايه؟ وحشني والله. ايه ده؟ ايه ده؟ عجبتك قوي كده؟ والله انا راجل كبير بس كنت زعلته. ده ايه ده؟ ازيك يا راجل بس؟ امال الحاجه فين؟ اهي جوه يا اختي. يا ابو مياز. ايوه حبيبي تعالى هنا اهو، والله وحشتيني. ده ايه العيله دي؟ ليه واحد يضربني بالقلم؟ ليه واحد يزق الباب؟ ده ايه ده؟ في حد تاني بره ولا خلاص؟ انت عامل ايه؟ بقول لكم عاملين اكل ايه جوه؟ ايه ده؟ في ايه؟ ده ايه العيله دي؟ ايه في ايه؟ والله العظيم هسيبك، خد يلا هنا يلا. عاملين ايه؟ وحشين والله العظيم. والله العظيم احنا كلنا تمام الحمد لله. فينك يا عم؟ احنا كل يوم بنتجمع بس انت ما بتجيش بقى. انا موجود اه والله، بس تعب بقى الست قلب عليا في البيت وحاجه تخنق. الله يعينك الله يعينك. بس بدل ما تسمعنا بقى بس روح بس. بقول لكم ايه، انا سامع ان انتوا الاثنين كده جبتوا بلاي ستيشن 5 وعمالين تلعبوا، انا عايز العب معاكم عشان اقطع. الحق مني بيتكلم الزبون بيتكلم. انت زبون يا حبيبي، ما ينفعش تلعب معانا. زبون مين يا حبيبي؟ طب ده انا اخر مره اديتك على عينك، انت نسيت ولا ايه؟ بقول لك ايه هنا بس جميل قوي يا عم. بقول لك يا صاحبي اطلع انت تلعب بالبلاي ستيشن عشان اقطع دلوقتي. اتصور احنا هنشوف الموضوع ده حقيقي. اطلع اقطع مين يا عم؟ هديك على عينك يا صاحبي. بقول لك ايه، بقول لك ايه، سيبك من الحوار ده كله. الواد بس ما عنده كلام هنا مليان. انا جامدين يا صاحبي. بقول لك ايه، سيبك من البلاي ستيشن ده بقى، تعالوا نروح نشوفه. يلا هما فين؟ هنا؟ هنا هنا تعالى. انا بحب البنات اهو. بقول لكم يا جدعان البلاي ستيشن جاهز بره. ايه ده؟ شفت يا اسطى؟ شفت راجل هما جامدين ده؟ عدي بس كده عدي. بص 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 ايه ده يا اسطى؟ كفايه عليك كده بقى. بص لي والله بص لي. شوف بص يا اسطى، يا اسطى الله يخرب بيتكم، بتعملوا ايه يا جدعان؟ يا جدعان بيشتكوا بيعملوا حوار، هيجوا يقول لابويا وامي وهيعملوا لنا حوار هنا. بقول لك ايه، مالكش دعوه انت بينا، خلينا احنا بس مع الجامدين. اه لا بس هما جامدين بصراحه، جامدين اه جامدين. بقول لكم ايه، بلا بلاي ستيشن بلا نيله، خدوني جنبكم وسعوا لي كده. امال ابو مصطفى؟ الواد مصطفى فين كده واخباره ايه؟ موجود اهو والله. يكون راح فين يعني؟ بعد دي مرزع جوه اهو. انت يا ابني والله ما لقيتوا ما بردوش ليه؟ لا ثواني خليكم، انا اخش اراضيهم، شكلهم مغبيين جوه. انت اخبارك ايه يا ابو عبد؟ انا عليك. انت تعرف اقول لك حاجه؟ قول. انا من ساعه ما النضاره اتقلعت وانا بص ما عدتش حاجه يعني. مراتي دي شفتها بقى حاسس ان هي كانت عامله لي سحر يا ساتر. انا فكرتني برضه الواد بنعمل نفس الموضوع، كسرني النضاره بتاعتي من يومين. بص يا حاج هنا عامل ازاي؟ انت يا ابني انت وهو. يا ولاد الكلب انتوا بتعملوا ايه؟ يا نهار اسود، ما اتقفشنا، احنا هنموت النهارده. ايه بتعاكسوا البنات اللي قدامنا على بابا يالا؟ اه يا بابا في ايه يعني؟ بنكلم بنات في ايه يعني؟ اللي انت بتقوله ده يا اسطى، انت بتلبسنا ولا ايه؟ انا ماليش دعوه بالكلام ده يا جدعان والله. وانا كمان ما اعرفوش، انا ما اعرفوش اساسا. اه يا وطي انت اي حاجه يا ابني في ثانيه. وفي ايه يا ابني انت؟ هو بقول لك يا بابا جامدين اخر حاجه، وعلى فكره مش ثلاثه بس، ده في واحده رابعه كمان. اه قول والنعمه. اوبا دي شكلها هتلعب ولا ايه؟ بس بس لا لا مش هينفع، مش هينفع، عيب الكلام انت بتقوله ده، عيب عيب. بس ما ينفعش، انا ما جاتش من بصه يعني. وريني يلا هما جامدين ولا ايه؟ الله مش الحاجه اتاخر والله بعد مش عارف انا كل ده بيعمل ايه والله ما عارف. بقول لك ايه، انا اروح اشوف. هتروح تدور زيه يعني ولا ايه؟ لا لا يا حاج على طول اروح اشوفه. ايه ده؟ انا اشوفه جاي لك على طول، مش اتاخر يا ابو عبد عليك، انا جاي على طول. ايه يا حاج في الله؟ ايه يا حاج بتعملوا ايه؟ ايه يا حاج في ايه بس يا حاج؟ صلى الله عليه كده مفيش. ده انا دخلت بس لقيت العيال قاعدين بيبصوا على البنات اللي قدامنا هنا، فقلت اشوفهم بيبصوا على مين. ما ينفعش برضه. ايه ده بجد والله يا حاج؟ طب ايه يا حاج، حلوين ولا لا؟ حلوين؟ اوف جامدين يا لهوي يا حاج. لا انا مش هتكلم، انا عايزك تيجي تشوف بنفسك. تعالى ده كلام برضه يا حاج يعني؟ انا سايب ابو عبده بره وتيجي انت تقول لي بص؟ بس مفيش مانع برضه لو خدني بص سريع كده، خدني جنبك يا حاج. هو دخل تنام جنبه ولا ايه؟ بيعملوا كل ده؟ كده بيعملوا ايه؟ يا جماعه انتوا اتاخرتوا كده ليه؟ ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه؟
ايه يا ابو عبد بس في ايه مالك يا ابو عبد؟ خضتني يا ابو عبد. تعالى بس انت مالك واقف عندك ايه؟ دي خده دي. تعالى بس تعالى اتمتع بعينك، دي حاجه دمار. تعالى تعالى خش خش يا ابو عبد تعالى. عيب والله اللي انتوا بتعملوه ده، عيب اللي انتوا بتعملوه قدام العيال ده. ما انت كده بقى بترفس النعمه. بقول لك ايه بقى يا حاج، انت تسيبك منه خالص بقى، خليك انت بره، خلينا احنا هنا بقى يا حاج. يلا بينا. ايه ده؟ للدرجه دي جامدين؟ طب بص على كده، بص على كده بنشوف. طب هنعمل ايه طيب يا صاحبي؟ هنعمل ايه؟ انا خايف يا عم لو جيت جنبهم ولا جينا نعمل اي حاجه هيضربونا بالحزامه على طول. لازم نعمل حاجه. هنعمل ايه؟ هنعمل ايه؟ فكره. فكروا باللي انا فرحت فيه. قشط عليك. يلا بينا. يلا بينا. ده انتوا يومكم اسود. يا نهار اسود، مش ممكن مرة بحب الصوت ده، مش غريب عليا يا حاج. اللي في دماغي هي اللي في دماغي. دي البومة ودي جعفر. يبقى اتقفشنا. احنا اتقفشنا. يبقى ده الظاهر كده ان هما مش بيحرموا الحاجة. جاهزة يا حاجة؟ جاهزة يا اختي. يا نهار اسود، عملوها ولاد الكلب. طب ما نعمل ايه دلوقتي؟ هو ده وقت الكلام؟ يلا بينا نجري دول يا حاج. هو طبعا هسيبكم النهارده. يلا يا ابني. ده انتوا يومكم اسود.